شحات قرآن دوت كوم. الله خالق
من الخاسرين
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ولقد أوحي إليك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات سبحانه وتعالى عما يشركون. وما قدر الله حق
وأشرقت الأرض بنور ربها. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وأشرقت الأرض بنور ربها وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
وقال لهم خزنتها
شحات قرآن.com